رب صل على محمد نبينا شرف الأنام رأيت المصطفى في المنام روضة شرف المقام تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام محيا كبدر المنير فلا شك أنه الختام على محمد لما رأيت به يقينا فصيت صيحة بدمامي زاد شوقي واشتياقي وذاك فيض يا مرامي يا غورة العين يا حبيبي أغيث عبيدك باعتصامي محمد ويس جاءك مستقيثا فامض له يدك الكرام محمد اغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على تمام صل وسلم على سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر عالم العلام محمد أجل الشيطان ثبتوا لهم أصول أجدادهم كرام على محمد يا ناس صلوا على النبي لنبلغ النبي الختام محمد يا ناس صلوا على النبي لنبلغ النبي الختام على محمد يا رب صل على محمد مغرد فحول الحمام على محمد وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا انصرام محمد يا رب صل على محمد نبينا شرف الأنام محمد يا رب صل